كرامتي فوق كل شيء أنا، ليش أشحد؟ باجي يوم بشتغل بجمع له حاف تربة وبعت لهم إياه باكل له حق سندويشيري. أنا اسمي إبراهيم. كنا عايشين بسوريا بالحيدرية، صار ضرب هنيك وانتقل جينا هون على تركيا عشان يعني نعيش، ما حدا يتأزم بيناتنا. لما جينا انضرب بيت خالي جنبنا، استشهد خالي ومات ابن خالي، يعني ماتوا قرايبينا. طلعنا نحن تركنا الحوش، كمان نحن طب حوشنا فوق برميل بس ما فجر، يعني لو ما بجور كان قتلنا كلياتنا، ما نطلع عايشين. بركنا هون بعينتا استقرينا يعني. نحن 11 واحد، 4 صبيان و7 بنات بالبيت. ويعني شو بدي اقول لك، يعني ما في عندنا سفنجات تكفي حتى ننام عليهم. ناس بتنام بالارض وناس على السفنجات. والشغل مو زياده، نهار تشتغل وعشرة بيرك. يعني شوف، يعني حسب الله ما يرزقك تشتغل. بعدين اشتغلت اول شيء على الكرتون والباغه على اللم. بعد من اللم اتهمني واحد انه انا سرقت وهيك، بعدين بطلت اشتغل. تعلمت بويجي من قرايبنا، اشتغلت. بعدين اشتغلت تعلمت المصلحه بويجي. كنت بسوريا انا بعرف مصلحه كهرباء السيارات، جيت لهون صرت اشتغل بويجي. يعني شوف، يعني كهرباء السيارات قلب على بويجي. بفيق الصبح بروح على الجامع، بستنى اذان الظهر، بشتغل اذان الظهر. هذا يعني بشتغل اوقات ما بشتغل. بعد اذان الظهر بوقف هيك على الشارع، بحط مسطي وبستنى هذا الديبوي بوطه بويله اياه. بعد ما هذا قرب يقضي العصر برجع الجامع بشتغل، برجع بطلع كمان يعني هيك مثله لحتى اشتغل. وبعدين بحط عند الشيخ، عند امام الجامع بأمنها، وبطلع بروح على البيت. من بوصل البيت بغسل ايدي، بشرح اغراضي، بحط راسي وبنام. بفيق الصبح كمان هيك مثله. ها اخوي بطلع معاون معي، بيشتغل معي. بوقت بتنقل بشيل مثلا هذا الكرسي بمشي معي. بنروح بوقف انا على البويه وهو بروح بسال مين بده بويه، اللي بده بويه بجيب له بوطه ببويه. ما بعطل ولا نهار، بس نهار الاحد بشتغل لأذان المغرب بروح على البيت. يعني دوم انا بشتغل لأذان العشاء وبرجع على البيت. هيك يعني اذا عطلت بعدين مين بده يجيب اكل للبيت؟ بس عطلت خلص ما بناكل اليوم. عماني كل ما بشتغل ببعت لهم بفطروا، انا بطلع من دون فطور. باجي يوم بشتغل بجمع له حاف تربه وبعت لهم اياه باكل له حق سندويشيري. ابوي امي متجوزه وراحه لحالها، ما بتعرف علينا. امي متجوز كمان لحاله وما بتعرف علينا، يعني تركونا وراحوا. يعني اذا بدنا نروح عند هذا ركبنا ونروح عند هذا ركبنا، هيك ما بعرف.
إيه هيك سووا فيني، لك شلون ما بحبهم، إذا حبهم هيك سووا فيني. سوريا تركونا، بعدين طلعنا على اساس انه يعني خلصنا اتاخذنا معاها. جينا على تركيا، كبتناهم، اجى اخوي بارك علينا. انا مالي مبسوط من العيش هون، مجبورين يعني نبرك هون. يعني اهلي بيركين هون، يعني ما حدا عم بيرضى ينزل على سوريا. كثير دوم بنقول له ننزل على سوريا نشتغل هنيك، ما حدا برضى. هون يعني عشان نحن المصروف نشتغل. تمام. في هون واحد تركي عم بحكي بالتركي، عم بقول انه طلعوا حالتهم، ليش هيك يعني حالتهم، ليش هيك حالة السوريين؟ ايه هيك عم بحكي. بيجوا هيك يعني مزناقيل وهيك، بشوفوا حالهم يعني طلعوا هيك، ليش انت هيك؟ ليش عم تشتغلوا هيك؟ روح اشتغل وما بعرف شو. ايه ما حدا عم شغلنا يا عمو. نعم، بهدلتوا سوريا، هيك بقولوا لنا. إلك شلون ما بنزعج؟ لك بقول لي انا ما عم بشهد، بقول لي انت عم تشهد خربتوا سوريا. مين خرب سوريا؟ ما في غيركم انتم خربتوا سوريا. كرامتي فوق كل شيء، انا ليش اشهد؟ كثير عالم قالوا يطلع اشهاد. قلت له ليش اشهد؟ بشتغل بويجي اشرف ما اطلع اشهد. بكره بس اروح على سوريا شوفوني السوريين بيقولوا هذا كان عم بشحد تركيا. يعني شوف سوريا طلع على غير بلد صار يشحد. ايش تشوالي قدام السوريين؟ اول شيء كنا صغار يعني بنحب المدرسه، ويوم فوتينا على المدرسه وفوتينا. اخر شيء فتنا على المدرسه، نجحت من الاول على الثاني، بعدين من الثاني ده نجح على الثالث. بعدين بطلت من المدرسه، ما حبيتها. صرت كل نهار انهزم، اهلي ياخذوني على المدرسه وانهزم. والله انا صراحه اتمنى نرجع سوريا، انه تهدى الاوضاع، انه نرجع بيتنا، نشوف هيك شلون دنيتنا، نشوف مدارسنا، نشوف كل شيء يعني بدنا.